اليوم راح نكمل محاضرتنا عن ال DNA non-enveloped viruses. أخذنا الأسبوع الفيروس والأدينو، واليوم راح نكمل عن البوليوما. نبدي نحكي عن البوليومافيروسز are small viruses 45 nanometer in diameter that possess a circular genome of double-strand DNA. 5 kilo base pair والmolecular weight هو 3x106 enclosed within a non-envelope capsid exhibiting icosahedral symmetry. بالسلايد الأول يشوفنا البروبرتيز أو الصفات عن البوليومافيروسز، إنه هي صغيرة وهالقد قطرها وهالقد الموليكولر ويت مالتها، وتجي يعني دبل ستراند أو يكون icosahedral symmetry مالتها، ينطيني صفة. Multiple species have been identified, including tumor viruses SV40 and other known to infect human. أنواع عديدة وسبيشيزات اكتشفت وشخصت من البوليومافيروسز، لكن أولها كان ال SV40 اللي هو علاقة بالتيومر والكانسر. أصاب المونكي أول شيء كهيستوري، بينما بقية الأنواع اللي أصابت الهيومن عندنا البي والجي سي والكي اي والدبليو يو والام سي في اللي يسبب rare types of يعني skin cancer، وهيومن papilloma 6 7 10 and other species. وأنواع أو many species كانت تصيب الماميلا والبيرد found to carry their own species of polyomaviruses. أهم شيء عندنا الجينوم structure of polyomavirus هو الشيء اللي يميز البوليومافيروسز بالريبليكيشن، لأنه نشوف حسب هذا الرسم إنه الفيروس ب 2 regions، الearly region والlate region، وتبدأ عملية الريبليكيشن بالearly region اللي تبدأ بعد الانفكشن مباشرة. الearly region نشوف يعني يبديها الماسنجر RNA، ومن ثم يصير ترانسكريبشن ترانسليشن للبروتينات اللي تخص جزء الإيرلي واللي هو يتكون من اللارج والميديوم وسمول تي انتيجين. أما جزء الليت ريجن يبدأ بالليت ماسنجر RNA، وهو يلي عملية الريبليكيشن اللي تحدث بمنطقة الإيرلي وتكون بجهتين متعاكستين. والليت تتكون من البروتينات اللي هي ال VP1 VP2 VP3 VP4 اللي يسموها الكابسيد بروتين، واللي هي necessary to code for synthesis of coated protein، بينما هنا البروتينات هي المسؤولة أو عن الريبليكيشن. SV40T antigen interact with cellular tumor suppressor gene product. شوفوا هنا احنا قلنا ال SV40 او اي نوع من البوليومافيروس بجهة الايرلي ريجن يبدأ متكون من بروتين يسمى تي انتيجين. هذا التي انتيجين من يبدأ يدخل الفيروس الى داخل الهوست او داخل الخلايا، هذا التي انتيجين اللي موجود بتركيب الجينوم مال الفيروس راح يرتبط مع بروتينات نورمالي، يعني هي موجودة طبيعيا بجسم الإنسان، اللي هي التيومر سبرسر جين بروتين نعرفها مثل P53 والريتينوبلاستوما، اللي هي مسؤولة عن تنظيم السيل جروث. و عند ارتباطها راح يتكون كومبلكس اللي هو متكون من تي انتيجين تيومر سبرسر جين، سواء ارتبط مع P53 أو مع الريتينوبلاستوما. هذا الكومبلكس راح يكون formation functionally unactivate the growth inhibitory properties، راح يسوي unactivation أو inhibition لعمل الريتينوبلاستوما أو البي53، في حين أنه هذا تكون هذا الانتراكشن بالنسبة للفيروس هو مهم لإكمال عملية الريبليكيشن. فهنا إذا توقف عمل التيومر سبرسر جين، بالتالي راح يدخل الخلية من الجروث يعني إلى الإس فيس، من الجروث فيس للإس فيس، ودخوله هنا يعني احتمالية تحول الخلية من النورمال إلى الكانسر سيل so that the viral DNA may be replicated، بينما الفيروس كمل عملية الريبليكيشن مالته. The human polyomavirus PKNJC widely distributed in the human population as evidenced by the presence of specific antibody in 70 to 80% of
adult sera. يذكر لي هنا احنا حكينا عن الاس في 40 ونجي على البي كي والجي سي. البي كي والجي سي نلاحظ انه acquired early in childhood، يعني الشخص ياخذها من هو يكون في مرحله childhood، ولكن تظل كامنة بالكدني أو بالليمفوسايت أو بالبرين حسب دخولها. ونلاحظ أنه من يعني نسبة الفيروس بالسيرم تطلع عالية، يعني تظهر إذا يعني أكسيدنتلي واحد سوى يعني تشخيص لها تطلع عالية. لكن هل انفكشن راح يظل كامن لحين يصير ري اكتيفيشن لهذا الفيروس بسبب مثل ما قلنا ضعف الجهاز المناعي، ضعف عمل الجهاز المناعي لاسباب عديده، مثل البريجننسي، خلال رينال ترانسبلانتيشن، باي ايجنينج، هاي كلها راح تضعف الجهاز المناعي وبالتالي راح يظهر بشكل اخر وبشكل مرضي. There are two members of polyomavirus family that infect a human, JC and PK, and one member SV40 that primarily a monkey virus but has infected a human when it's contaminated the poliovirus vaccine. مثل ما قلنا النوع الأول ال SV40 هو أول ما أصاب المونكي، لكن عن طريق الكونتامينيتد اللي صار بالبوليو فاكسين، لقاح البوليو فيروس أو لقاح شلل الأطفال، صار تلوث باللقاح ونقل الفيروس البوليوما فيروس أو الاس في 40 من المونكي إلى الإنسان. بينما في حالة الجي سي والبي كي هو اوريدي أصاب الهيومن بالبداية. الجي سي راح يسوي لي البروجريسيف مالتيفوكال ليكوانسفيلوباثي اللي هو البي ام ال ديمايلينيتد، اللي هو راح يكون فيتال بالايدز بيشنت وممكن يسوي ريلابس خلال السيفير اميون سبريشن. اما البي كي راح يكون مثل ما قلنا acquired during childhood، راح يظل كامل بالكدني او بالليمفوسايت او البرين، راح يسوي لي اما نفروباثي، هيموراجيك سيستايتس and renal transplant patients. Simian virus او ال SV40 that infect with might increase a person risk to developing mesothelioma اللي هي rare cancer of lining of the lung أو بالabdomen, as well as some brain cancer, bone cancer and lymphoma. هنا بهذا السلايد دا يقول لي شنو علاقة أو شنو السبيشيز من البوليوما فيروس اللي إلها علاقة بالكانسر. أول واحد هو ال SV40 راح يسوي ممكن ليمفوما، يسوي برين كانسر، يسوي بون كانسر. والنوع الثاني الكلش مهم اللي هو approved إنه يسوي كانسر بالسكن يسموه الميركل فيروس. هذا الميركل newly discovered بال 2008 from several cases of rare and aggressive type of skin cancer called miracle cell cancer. لحد الآن كمان البوليوما فيروس راح نبدي بالدي ان اي papilloma viruses. هذا النوع الآخر من النون enveloped DNA viruses، هو أيضا DNA with the small double-strand circular genome, cause natural cancer in animals, cause benign wart, epitheliotropic, most human tumor are malignancy of epithelial cell. شنو epitheliotropic؟ دائما كل فيروس له فد تروبيزم أو محبة لعضو معين لتشو معين، هنا يسوي عادة كانسرات بالepithelial cell. Human papilloma virus cause papillomas which are benign tumor of squamous cell مثل الوارت اللي تصير على السكن. لكن بعض السبيشيز من الهيومن بابيلوما فيروس مثل 16-18 معروفة تسوي كارسينوما بالسيرفكس والبينس. هاي شغلة مهمة. More than 100 types identified defined by 10% differences in DNA sequence. هنا راح نشوف شكل البابيلوما فيروس under electron microscopy. هنا راح نشوف types of papilloma virus المطلوبة منكم بالامتحان أميزها. ال1 وال2 يسوي لي البلانتر والكمن وارت، هذا الفالول العادي. ال6 وال11 يسوي كونجولوماتا واللارنجيال وارت. ال16-18 هو اللي يسوي لي انوجينيتال مالجنسيز. cannot be routinely crossed in lab لأنه البابيلوما فيروس يعتبر dangerous virus.
بابيلوما فيروس يوروجينيتال كانسر قلنا يسوي الوارت اللي هو malignant squamous cell carcinoma. Papilloma are found in 91 of women اللي عندهم cervical cancer. squamous cell carcinoma squamous ممكن تكون لللارynx, esophagus, باللنج، كلهن all histologically similar، كلها متشابهة كhistology. 10% of human cancer may be human papillomavirus linked. Papillomaviruses are non-enveloped with double-strand circular DNA and an icosahedral nuclear capsid. There are two early genes اللي هي مسؤولة بالبابيلوما which is implicated in carcinogenesis اللي هي E6 والE7. يعني هاي الجينات الموجودة بالفيروس هي المسؤولة عن تورط الفيروس بحدوث الكانسر. They encode a protein that unactivated protein encoded by tumor suppressor gene in human cell. ليش؟ لأنه راح تسوي لي أيضا unactivation للtumor suppressor gene وتعطل عملها، وبالتالي راح يدخل مثل ما قلنا تدخل خلية بالأسفيس أو الأنتي أبوبتوسيس وغيرها بحيث تخربط السيل جروث. Activation of P53 and retinoblastoma protein is an important step in the process by which a normal cell becomes a cancer cell. There are at least 100 types of papilloma classified at the basis of DNA extraction fragment analysis. For example, skin warts are caused primarily by human papilloma 1 through human papilloma 4, whereas genital warts are usually caused by human papilloma 6 and 11. Approximately 30 types of human papilloma infect genital tract. هنا يذكر أيضا إحنا دائما نذكر التايبس مال البابيلوما. هنا ذكر شنو الجينات اللي هي implicated with carcinogenesis، وهنا يذكر لي الأنواع اللي تسوي لي الوارت العادية اللي يعني هي human papilloma virus 1 و 4، واللي اللي بالجينيتاليا هي نفسها أيضا بابيلوما فيروس بس تظهر بالجينيتاليا تكون نوع 6 و 11 أكثر من. نجي على replicative cycle. In human tissue, infectious virus particles are found in terminally differentiated squamous cell rather than in basal cell. مثل ما قلنا بيحدث يعني الريبليكيشن مال الفيروس بالسكواموس سيل أكثر مما يحدث بالبيسل سيل. Note the human papillomavirus initially infect the cell of the basal layer in the skin, but no virus is produced by the cell. أول ما يدخل عن طريق البيسل سيل، لكن عملية الريبليكيشن اللي لاحظها ووجوده يكون عادة differentiated بالسكواموس سيل. Rather, infectious variants are produced by squamous cell on the surface, which enhance the likelihood that efficient transmission will occur. In malignant cell, viral DNA is integrated into host cell DNA in the vicinity of cellular proto-oncogenes, and E6, E7 are overexpressed. احنا نشوف احنا قلنا الاي 6 والاي 7 هي الجينات المسؤوله بالهيومن بابيلوما فيروس عن المالجنسي او عن عمليه الكارسينوجينيسيس. الفيرال دي ان اي من راح يدخل اذا سوى انتجريتد بالهوست سيل راح يكون بكثره، راح يدخل في مرحله يسموه بروتو انكوجين اللي هي المرحله ما قبل حدوث السرطان. في حاله الليتنسي انفكتد نو مالجنت سيل the viral DNA is episomal and E6, E7 are not overexpressed. إذا صارت latency ماكو oncogenesis. ليش؟ لأنه الفيرال DNA راح يكون episomal ما يسوي integration، راح يبقى يسموه يعني خارج الجسم، والجينات المسؤولة عن الكارسينوجينيسيس راح تكون not overexpressed. إذا مو overexpressed ما راح يصير كانسر.
These differences occur because another early gene, E2, control E6, E7 expression. The E2 gene is functional when the viral DNA is episomal but is inactivated when it's integrated. إذا هنا توضح لنا شنو الفرق إذا كان الفيروس سوى integrated راح يبدي يسوي بروتو أونكوجينز والإي 6 والإي 7 راح تصير أوفر اكسبريسد. لكن في حالة إذا ماكو انتجريشن راح يبقى الفيروس أبيسومال وما سوى تداخل داخل الدي ان اي مال الهوست، الإي 6 والإي 7 راح يسيطر عليه، يصير عليه كنترول عن طريق جين آخر اللي هو إي 2، فراح يكون بالشكل الطبيعي إله، وبالتالي راح يبقى الفيرال دي ان اي أبيسومال ويصير unactivated في حالة integrated. Transmission and epidemiology. Papillomavirus are transmitted primarily by skin-to-skin contact and by genital contact. أما ينتقل لأن إذا كان مارت عادية أو فالولة عادية على الجلد راح تنتقل عن طريق الكونتاكت، عن طريق التلامس، وإذا كان بالجينيتاليا راح يكون عن طريق السكشوال كونتاكت أو يسموه sexual transmitted disease. Skin warts are more common in children and young children and tend to regress in older adults. Human papillomavirus transmitted from an infected mother to neonate during childbirth causes wart in the mouth and the respiratory tract, especially on the larynx of infant. Okay. فممكن أن ينقل هذا الوارت أو الهيومن بابيلوما فيروس from mother to baby عن طريق قلنا child birth، راح يظهر عند الطفل بالماوث وبالريسبيراتوري تراكت وخاصة باللارنكس للإنفانت أول ما يولد. Papillomavirus infects squamous epithelial cell and include within those cells a characteristic cytoplasmic vacuole. These vacuolated cells, called coilocytes, are hallmark of infection by these viruses, suppressor gene, and thereby contribute to oncogenesis by these viruses. من الهولمارك أو العلامة المهمة من الريد نشوف الفيروس إذا موجود كان بالتشو، نشوف أول شيء vacuolated cell. هاي vacuolated cell يسموها الكويلوسايت cell. هاي علامة مهمة فقط يتطيني إياها البوليوما فيروس. وين؟ بالسكوامس ابيثيليال سيل، وهي دليل على وجود علاقة الفيروس مع التيومر سبريسر جين وبالتالي الأنكوجينيسيس. The E6-E7 protein of human papilloma type 16 bind more strongly to P53 and retinoblastoma protein than E6-E7. هنا طلع عندنا جين جديد أو نوع من الهيومن بابيلوما فيروس اللي هو قلنا 16. شافوا احنا قلنا 16 ولا 18 هي المسؤولة عن السرطانات او السيرفيكال كانسر عند الومن. هذا النوع من 16 شافوا بيه، شافوا انه ارتباطه مع البي 53 والريتينوبلاستوما راح يكون اقوى من ارتباطه في حالة الانواع الاخرى، يعني اكثر من ارتباط مثلا نوع الاثنين 3. وهذا يدل انه الهيومن بوليوما فيروس types not implicated in carcinomas, a finding that explains why type 16 cause carcinoma more frequently than the other types. إنه ليش ال16 هو implicated ويا الكارسينوجينيسيس أكثر من الأنواع الأخرى؟ لأن شافوا ارتباط الإي 6 إي 7 مال هذا النوع، يعني جينات المسؤولة عن السرطانات ارتباطها ويا التيومر سبريسر جين أقوى، وبالتالي راح تضعف عملها وتوقف وتكون مسؤولة عن السرطان. Both cell-mediated immunity and antibody are induced by viral infection and are involved in the spontaneous regression of wart. Immunosuppressed patients, for example, AIDS patients have more extensive wart, and women infected with HIV have a very high rate of carcinoma of the cervix. طبعا أي فيروس يدخل جسم الإنسان تشتغل نوعين من المناعة، الهيومرال والسيل ميديتد. والسيل ميديتد immunity
راح يأثر على المناعة بشكل عام، والأنتي بودي يطلع عندنا عالي إذا الهيومرال تأثرت. نشوف البيشنتس اللي هم immunosuppressed ذول جماعة الإيدز وغيرها، راح نشوف إنه الوارت عندهم يطلع بشكل اكستنسيف. والنساء اللي مصابات بالإيدز راح تكون يعني إصابتهم ب السيرفكس كارسينوما أعلى من النساء الأخريات. Papillomas of various organ are a predominant finding. These papillomas are caused by specific human papillomavirus. For example, skin and the plantar wart are caused primarily by human papilloma 1 through human papilloma 4. whereas genital warts اللي هي كونجيلوماتا أكيوميناتا تتكون عن طريق 6 و11. هاي كل نوع وشنو مسؤول عن نوع إذا كان وارت أو نوع البابيلوما ماس اللي تطلع. Human papilloma 6 and 11 cause respiratory tract papillomas, especially laryngeal papillomas in young children. Carcinoma of the uterine cervix أو penis and the anus, as well as a pre-malignant lesion called intraepithelial neoplasia, are associated with infection by human papilloma 16 and 18 مثل ما قلت لكم. النوعين المسؤولة عن المالجنسيز هي 16 و 18. ال6 و11 شفنا تسوي كونجيلوماتا، وهاي خاصة في منطقة الجينيتاليا، البينس، السيرفكس. Pre-malignant lesions of the cervix and penis can be revealed by applying acetic acid to the tissue. Human papilloma 16 is also implicated as the cause of oral cancer، وحتى يسوي الكانسرات بالأورال كافيتي، يعني مو بس بالجينيتاليا. شنو هي الميثودز على مود نسوي بيها ديتكت للهيومن بابيلوما فيروس انفكشن؟ نمبر 1 كلينيكال دايجنوسيس، اللي هي كلينيكلي نشوف الجينيتال وارتس او الابيثيليال ديفكتس اللي يصير، او سي سيلولار changes caused by the virus، اللي عن طريق نسوي سمير يسمون باب سمير سكرينينج، ياخذون سكراتشنج من الوارت ويسوون الباب سمير. او عندنا دايركتلي ديتكت ذا فيروس اللي هي عن طريق البي سي ار او الدي ان اي هايبرديزيشن، يشوفني من الهاي ريسك جينوتايبس اللي عندي، او ديتكت بريفيوس انفكشن ديتكشن اوف انتي بودي. اما ندور على الانتي بودي او ندور على الانتيجين عن طريق البي سي ار ونعرف الجينوتايب الخاصه بالكانسرز او الباب سمير او كلينيكلي. Treatment and prevention. The usual treatment for genital warts is podophyllin. اللي هي alpha interferon is also effective and is better at preventing recurrence than our non-antiviral treatment. زين، يعتبر more effective وفعال بأنه نمنع يصير recurrence، تظهر الوارتس بشكل متكرر. وعندنا liquid nitrogen commonly used for skin warts. The plantar wart can be removed، ممكن removed surgically أو treated with salicylic acid topically ينحط. Cidofovir اللي هو يعتبر antiviral drug may be useful in the treatment of severe human papilloma infection. هنا السيدوفوفير يعتبر يعني كريدكشن للساين والسيمبتومز اللي تكون مرافقة لظهور الوارت. A recombinant vaccine against 4 types of human papilloma virus. أحلى شيء بالموضوع إنه وجدوا لقاحات بالهيومن بابيلوما فيروس. أكو لقاح يشتغل على 6 و11 فقط، وأكو لقاح صار رباعي يسموه الكارديسل اللي هو يشتغل على 6 11 16 18. Approved by the FDA in
2006, the vaccine called Gardasil and type 1618, which are the two most common causes of cervical, penile and anal carcinoma. هذول النوعين هي المسؤولة عن الكانسر اللي يكون بالبينال والانال والسيرفيكال. السيرفاركس is also a recombinant. نوع الفاكسين طبعا مثل ما قلنا هو recombinant vaccine but contain the protein only of type 1618. Human papilloma immunization have no effect on existing papillomas or papilloma. It is approved for use in the female patient between age أعمار النساء بين 9 و 26 سنة. The role of cesarean section in preventing transmission. طبعا يعني السيزيريان راح يخلصنا أيضا لأنه ما راح ينتقل الفيروس عن طريق التشايلد بيرث، وبالتالي ما يطلع عند الفيروس يطلع بالإنفانت بالأورال كافيتي وباللارنكس وغيرها، فإجراء يعتبر مهم السيزيريانز. Mother with genital warts to her newborn is uncertain. circumcision اللي هو reduce risk of infection أيضا مهم، اللي هو عملية الطهور يسموها، تقلل أيضا من الريسك الانفكشن بالهيومن بابيلوما فيروس. Thank you.